Subscribe to the Tajweed UL Quran worldwide to learn Quran with Tajweed and Islamic education and contact us to join online classes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باكسر بي ذال ميم فتح ذم باكسر بي بذنب هاميم كسر هم بذنبهم ميم ضمم طه فتح طه فتح ه مطه را فتح را تاميم دبل كسر تم مطهرة باي كسر بي همزة يا فتح أي دال يا كسر دي بأيدي سين فتح س فا فتح ف را فتح را تا دبل كسرة سفرة كاف كسرة را ألف فتح را ميم دبل كسرة ميم كرام با فتح ب را فتح را را فتح را كرام برارا تا دبل كسرة كرام بررة كرام بررة هاميم ضمهم فيا كسر في ها ألف فتحة ها هم فيها لام فتحة لا كاف ميم ضمكم دال يا كسر دي نون ضمنو كاف ضمكم لكم دينكم واو فتحة و لام كسر لي يا فتحية ولي دال يا كسر دي نون كسراني ولي ديني ولي دين همزة نون كسران إن نون فتحنا إن رب فتح رب فتح ب هاميم ضمهم إن ربهم با كسر بي هاميم كسر هم إن ربهم بهم ثرى فتح ثرو ميم يا كسر ميم هاميم كسر هم ترميهم با كسر بي حا كسر حي جيم ألف فتح جاء را فتح را تا دبل كسر ترميهم بحجارة لام فتح له هاميم ضمهم ميم ألف فتح ما لهم ما يا فتح يا شين ألف مد فتح شاء همزة والضم أو نون فتحنا لهم ما يشاءون لهم ما يشاءون
يعلمون ميم ميم كسرة ميم ميم فتحة ما ميم همزة لام فتحة اللام ستاندينج فتحة لا الله هميم ضمة هم ميم فتحة ما اللهم تمت بالخير